السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس؟ انا ça va الحمد لله، وان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الفيديو تاعنا اليوم غادي نديرو حلقومه بدون جيلاتين، حلقومه سفرجل مع بديل ال nappage ولا super crème. يعني غادي نديرو زوج وصفات في وصفه واحدة. بلا ما ننسى اللي راهي تشوف في قناتي لاول مرة نقولها ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. كمرحلة أولى هنايا راه عندي سفرجل راني منقيته غاية، معقمته مليح وغسلاته، لاخاطرش تجي فيه واحد القشرة الفوقانيه هذيك كاع نقلوها. هنا غادي ندير بهذه القشرة تاع البطاطا، ساعدتكم على ما لاخاطرش كما تعرفوا السفرجل يجي قاصح شوية، تما بهذه تساعدني على ما. هنا البسينه تاعي غادي ندير فيها شوية ما وغادي نقي الحبيبة تاعي. هنايا انا غادي ندير غير زوج حبات، كما شفتوا ما درت لا ليم لا والو، déjà هو حامض، يبقى محافظ على الشكل تاعه ولا على اللون تاعه. هنايا غادي نقلع هادو القشور ولا هادوك الزوائد، بصح ما غاديش نقيسهم، غادي نزيد ندير بهم وصفه اخرى كما قلت لكم، بديل ال nappage ولا بديل super crème. تنجموا ديروا فوق les tartes وكاع، انا نخدم به يخرج علامة، même المذاق تاعه زعما شاوا تزيدوا غير le goût، المذاق تاعه يجي روعه. هنا غادي نزيد الحبة الزوجة نقسمها كما راكم تشوفوا، وثاني الكشور ثاني ولا هذوك الزوائد اللي نقلعهم ما نقيسهمش، نديرهم في طبسي حتى نخدم بهم. يعني وصفه واحدة تخدمي بها زوج وصفات، تستفادي من هذوك الزوائد باش ترميهم، لا خدمي بهم عفسه واحدة اخرى. هنا يعني نقي مليح شوية، يليق له جهد شوية خاطرش يجي قاصح. انا جبت الكسكسه تاعي وغادي نقطعه، تقطعوه براج ولا مربعات ولا كيما تبغوا نتوما. كيما راكم تشوفوا انا راني نقطر ونقطع، وراني دايرة القدرة فيها الماء يطبخ، يليق يكون يغلي، ونحط الكسكس تاعي بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا راني نقطع قطع عشوائية، زعما مانيش نشكل فيهم ولا، المهم ترقدوهم شوية باش بالخوف يدخلهم الطياب ما تشدكمش. هنا غادي نزيد النصف الاخير بهذا الشكل، يلزمه هو شوية جهد، كاين يجي قاصح اكثر من هكاك. انا هنا غادي نديرها فوق السبيره وندير لها كيس بلاستيكي من الفوق ولا فوق القدرة تاع الماء اللي تكون تطبخ، ونزيد كيس بلاستيكي من الفوق ونزيد ندير لها بلاع باش البخار ما يغدش في الخاوي. انا في طاوه ولا في كاسرونه درت كيله تاع سكر في كيله ناقصه صبع تاع ماء كما راكم تشوفوا. هنا غادي نحطها على الماء قد لي ترفد الغليه، دوك تشوفوا نحط عليها هادو الزوائد، هادو فيهم كل مادة هكاك لزجه، ثقل وشغل في بلاصة الجيلاتين. هنا كي رفد الغليه شوفوا حطيت داك الزوائد تاعي، حطيت عليهم طرف تاع branche تاع ليم ونقصت الغاز، نقصوا لحده هكاك. surtout هادوك العلف وكاع هما اللي فيهم داك اللب تاعه، هما اللي فيهم ديك المادة اللزجه، هذاك الجيلاتين اللي يساوي. هنا غادي نسده بعد اللي كانت حسيته طاب، هو كي ترفدوا بالمغرف يدير لكم خط مستقيم تعرفوه باللي صاي وجد معاكم. هنا راني نعصر فيه، نخرج فيهم كاع ديك المادة كما قلت لكم نخرجها. شوفوا هنايا كي ديروا له كما هاك تتحصلوا على يجي مهود نيش، يعني خط مستقيم تعرفوه باللي وجد، كما الحسل، كما خدمة الحسل. وهذوك الكشور لا ما بغيتوش تسدوهم ولا ديروهم في فينا تكون نقية وكاع، وديروهم هكاك ثاني تطلع علامة. هنا غادي كي تزيد تبرد غادي تزيد تتقال كما راكم تشوفوا. شوا نزيدوها غير les couleurs. باش البنه تتبدل، تجي goût فيها شباب بهذا الشكل. هنايا السفرجل تاعي راه طاب. شوفوا كي ندخل الخدمة نخرجه بالخف، زعما ما عارفه بلي طاب. هنا غادي نطحنه انا في ال hachoir، ولا طحنه غير بال garfou ماشي شرط يكون hachoir، ولا غير بال garfou يتمرس بالخف معاكم. هنايا غادي نعبر بهذه الغرفيه، غادي ندير غرفيه تاع سفرجل مطحون وغرفيه تاع سكر. هنا غادي نجيب سبيره، غادي نحط داك السكر تاعي ونحط عليه سفرجل بهذه الطريقة، ما نزيد له لا ما لا ليم لا والو، لا منكهات واحدة اخرى ولا. غادي نخلطه مليح، ندخل هذاك السكر مليح في داك المعجون تاع السفرجل بهذه الطريقة. هو وحده غادي يقعد يطلق في الماء تاعه كما راكم تشوفوا، وغادي نديره على نار قليله وحتى ينشف كاع داك الماء. الا قد تنشفوه غاية الغاية، خاطرش لو كان ما تنشفوهش غاية الغاية ما ينشف لكمش ولا يطول باش ينشف، يعني الحلقومه تاعكم ما تطول باش تنشف. هنا شوفوا راه طلق داك الماء تاعها، هذا خصني نصفيه، خصه كاع ما يبقاش داك الماء، يعني كاع يتبخر. هنا غادي ندير في القوالب تاع السيليكون، اللي ما عندهاش قوالب تاع السيليكون دير في plat وتقطع عادي، من بعدها كي ينشف لها تقطع عادي. هنا غادي نجيب المغرف وغادي ندير في القوالب تاع السيليكون. انا بالاحسن ولا نفضل هادو القوالب تاع السيليكون احسن خير من تخدميها في ال plat. هنا تنجمي ترمديهم في السكر كيما تنجمي ديريهم في porte-manger هكا، كي ديري الطاجين تاع الحلو ولا تزوقي بهم ولا تشبحي بهم الطاجين تاع البرقوق تاعك ولا تاع الزبيب تاعك. المهم طاجين تاع الحلو. هنا كما راكم تشوفوا يليق تخدموا تانيك بالخف، ما يليقش تخلوها تتبرد، لخاطرش كي تبرد ما تقعدش تساعدكم. هنا راني نزيد وغادي نزيد ندير اذواق مختلفة. صراحة هذه اول مرة كنت نجربها، ما موالفش نخدم بهذه الطريقة وما شفتهاش قبل، جات في راسي قلت نسيها نجربها، لا كان جات شابه نقول لكم، ولا ما جات شابه نقول لكم ثانيك باش ما ديروهاش. هنايا درت ذوق تاع ال fraise، درت ذوق تاع ال fraise وتاع chewing-gum وتاع النعناع وتاع الليم. شوفوا هنايا راهي بدات تبرد معايا، لا بها ما ساعدتنيش غاية. هنا اللي قتعمروا القالب مليح باش تدي الفورمة تاعها كاع كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. وهنا نخليها تنشف على برا، ما ديريها لا في الفريجيدير لا والو، ليقها تنشف على برا، خليها تقعد كما ديريها في الحشيه ولا خليها تقعد حتى غدوه صباح من داك عادة باش تبيها واجدة، باش توجد لك غاية الغاية. هنا هادو هما الاذواق اللي درتهم. صراحة اللي عجبني بزاف ال goût تاع الليم وتاع النعناع، بعديها تاع chewing-gum والتالي ال fraise. والقوام، القوام شوفوه اللي درت لها الذوق خرج شوية طري par rapport على الاخر، خرج شوية قاصح. شوفوا هذه شوية قاصحة، جات شوية قاصحة مليحة، بصح الاخر جات شوية طرية، تما زدنا لها داك الذوق شوية سائل، شوية خليها طرية. شوفوا هذه جات تقولي تاع جيلاتين، وهذه تاع الذوق جات شوية طرية، شوية طرية هذه، بصح زعما خرج ال goût فيها شباب، surtout تاع الليم قلت لكم وتاع النعناع، خرج بزاف بزاف شباب. هنا غادي نقسم لكم حبه كما راكم تشوفوا، تجي في الطاجين تاع الحلو تجي علامة، يعني تجي ذوق تاعها ولا اروع. شوفوا هنايا هذاك ال sirop بعد اللي كانت فاتت عليه ليلة كاملة ثقال. هنا غادي ندير اذواق مختلفة بهذه الطريقة، غادي ندير تاع الليم وتاع ال fraise. انا موالف نخدم به، هذا يجي بزاف شباب في les tartes، والله اللي يجي بزاف شباب. Les tartes ولا التحليات هكاك تبغي décorer من الفوق، يجي بزاف شباب، surtout تاع الليم، تاع الليم يخرج كارثه، يخرج شباب بزاف. سمحوا لي la voix شويه، راني مريضه. هنايا غادي نخلط، شوفوا القوام تاعه كي ثقيل. ديروا في بلاصة كما قلت لكم، في بلاصة ال nappage ولا في بلاصة super crème، يجي بزاف بزاف شباب. ولا قاعد تسكر لكم عادي normal، ما تخافوش. في طاوه ولا حموه ينطلق معاكم. كانت هذه هي وصفه تاعنا اليوم، ان شاء الله يكون الفيديو نال اعجابكم. بقى لي غير نقول لكم على خير والى اللقاء في فيديو اخر. سلام.